هو الزواج طبعا يكون بأمر شرعي إن شاء الله، ولكن هل أنتم متفقون فيما بينكم على كل شيء؟ والله ان شاء الله احنا متفقين على كل شيء، بس حضرتك تكمل التفاصيل. الله يجعله خير إن شاء الله. المهر والمقدم والمؤخر هل اتفقتم عليه؟ متفقين عليه ان شاء الله. متفقين عليه ان شاء الله. صحيح. احنا هسه راح نعقد ان شاء الله. ابني ايش ما اقول تقول وراي. بس شيخ انا كل شيء ما اعرف يعني. انا اقول انت تقول وراي ابني. ان شاء الله، الله يسهل. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والرسول على سيدنا الكريم. ابني مو هيك مو هيك، انا ايش اقول انت تقول وراي. ابني مو هيك مو هيك، انا ايش اقول انت تقول وراي. ابني افهمني، انا ايش اقول انت تقول وراي، مو وسع مو وسع، وراها وراها. ابني افهمني، انا ايش اقول انت تقول ما هسه ورايا ورايا. ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله. ابني افهمني خاطر ربك افهمني، ايش اقول مو وسع، وراها وراها. ابني افهمني خاطر افهمني، ايش اقول مو هسه وراها وراها. ابني انت ما تفتهم. ابني انت ما تفتهم. لا مديني عليك. لا مديني عليك. لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله. ابني بس اسمعني، ايش اقول انت تقول ورايا. ابني انت بس اسمعني، ايش اقول انت تقول ورايا. لا حول. اللهم طول شعرك يا ربي. اللهم طول شعرك يا عمي. ابني ابو وين ابوك وين ابوك؟ ابوك.